Audio Jungle. طلبتي الأعزاء تلاميذ سنة أولى ثانوي، نواصل دائما مع دروسنا في الوحدة الأولى أو في المجال الأول استعمال المادة وتحويل الطاقة في حصتنا النمو والتجديد الخلوي. في هذه المرة سنتطرق إلى آليات النمو. بعد ما كنا شفنا في حصة سابقة بأن عند النبات مناطق النمو متمثلة في القمم النامية وهي نهاية الساق ونهاية الجذر. هذه المناطق بتجربة المبيد العشبي استنتجناها. الآن نريد أن نرى كيف يحدث النمو على مستوى هذه المناطق، يعني الآليات. إذن هنا واش قال لي في كتابك المدرسي؟ قال لك تم إحداث ملاحظة مجهرية لنهاية جذر نبات الجوثن. فالملاحظة ممثلة في كتابك المدرسي، حاولت ترجمتها إلى رسم تخطيطي مشابه للصورة المعطاة لنا في الكتاب، حيث على مستوى نهاية هذه الجذر تم تعليم نقطة ألف. هذه نقطة هو قالنا يعني كمرجع، تعتبر مرجع نقطة ألف على مستوى نهاية هذا الجذر. صح. من بعد قال لي نقوم بتتبع كل من معدل تكاثر الخلايا وطول الخلايا، وهذا بدلالة البعد عن النقطة ألف. ما معنى هذا؟ يعني كلما ابتعدنا عن نقطة ألف، يعني عن نهاية هذا الجذر، واش نشوف؟ اتبع معدل التكاثر وطول الخلايا. نبدأ بالمنحنى البياني رقم 1 اللي هو يمثل منحنى بياني لمعدل تكاثر الخلايا بدلالة البعد عن النقطة ألف. صح. واش راني نلاحظ؟ راني نلاحظ بأن عند النقطة ألف يكون معدل تكاثر الخلايا بقيمة لا بأس بها، ثم يعني راني هنا ثم ابتعدت قليلا عن النقطة ألف. واش راني نلاحظ؟ تزايد معدل تكاثر الخلايا، وهذا البعد كان بصورة جد قليلة. يعني راني هنا كان مثال 4 معدل تكاثر الخلايا، ابتعدت قليلا عن المنطقة أو النقطة ألف، أصبح معدل تكاثر الخلايا 5 فاصل. يعني هنا واش راني نلاحظ؟ المنطقة التي تلي مباشرة النقطة ألف زاد معدل تكاثر الخلايا. بعدها كلما زاد البعد، يعني نبعد، كلما زاد البعد عن النقطة ألف تناقص معدل تكاثر الخلايا حتى انعدم. صح. نكتب هذا التحليل. إذن كتحليل المنحنيات، المنحنى 1. وعزيزي الطالب دائما واش قلنا من مراحل التحليل؟ نقوم بتقديم الوثيقة، نقول يمثل المنحنى البياني معدل تكاثر الخلايا بدلالة البعد عن النقطة ألف، حيث نلاحظ أن معدل تكاثر الخلايا في النقطة ألف كان 4. صح. ثم في المنطقة التي تليها مباشرة زاد معدل تكاثر الخلايا، يعني زاد معدل تكاثر الخلايا للقيمة بالتقريب 5.5. ثم كلما زاد البعد عن النقطة ألف، تناقص معدل تكاثر الخلايا حتى الانعدام، يعني انعدم، أصبحت في منطقة معينة لا تتكاثر بتاتا. صح. هنا تبع معايا ما درت استنتاج، راح ندير استنتاج يشمل كلا المنحنيين.
بعدها في المنحنى الثاني بعد ما شفنا معدل التكاثر قال لي عندنا راح نشوفوا طول الخلايا، يعني طول الخلايا في هذه المنطقة، في المنطقة التي تحتوي على النقطة ألف، وكلما زاد البعد عن هذه النقطة نلاحظ هل هناك تغير في الطول. فتحصلنا على هذا المنحنى البياني اللي راهو يمثل لي طول الخلايا بدلالة البعد عن النقطة ألف، حيث نلاحظ أن طول الخلايا عند النقطة ألف راهو بالميكرومتر، يعني بالتقريب 0.0 ميكرومتر، يعني هذا طول راهو جد صغير بالنسبة لهذه الخلايا. بعدها كلما رانا نبتعد عن النقطة ألف ماذا يحدث للطول؟ نلاحظ تزايد الطول. يسمى كلما زاد البعد عن النقطة ألف كلما زاد الطول لهذه الخلايا. إذا هذه هي الملاحظة اللي لاحظتها. إذا في المنحنى الثاني، في المنحنى رقم 2 بنفس الطريقة نقدم المنحنى يمثل المنحنى البياني طول الخلايا بدلالة البعد عن النقطة ألف، حيث نلاحظ أنه كلما زاد البعد عن النقطة ألف زاد طول الخلايا. صح، زاد طول الخلايا. إذا من خلال هذا واش راح نستنتج؟ استنتجت باللي لما نكون قريب من النقطة هذه ألف هنا راهو يزداد معدل تكاثر الخلايا. إذا على مستوى هذه المنطقة واش راهو يحدث؟ راهو يحدث تزايد عدد الخلايا بواسطة تكاثرها، يعني هنا راهي تحدث انقسامات خلوية. هذه المنطقة التي تحتوي على هذه الانقسامات الخلوية على مستوى نهاية الجذر نسميها منطقة ميرستيمية. شيخ واش معناتها منطقة ميرستيمية؟ المنطقة الميرستيمية تحتوي على نسيج ميرستيمي. واش معناتها نسيج ميرستيمي؟ هو نسيج يمتاز بخلايا لها القدرة الإنشائية. ما معنى لها القدرة الإنشائية؟ يعني خلايا لها القدرة على الانقسام. إذا غير نسمع منطقة ميرستيمية نسيج ميرستيمي، أي أن هذه المنطقة بها خلايا لها القدرة الإنشائية. ما معنى لها القدرة على الانقسام؟ وبهذا يزداد عدد الخلايا مثل ما بينوا المنحنى. ثم في المنطقة شوية فوق منطقة الميرستيمية نجد منطقة تدعى منطقة الاستطالة، يعني تسميتها راهي جاية من استطالة، يعني بعد ما حدث انقسام للخلايا على مستوى المنطقة الميرستيمية على مستوى منطقة الاستطالة سوف تنتقل الخلايا إلى هذه المنطقة مسببة هذا ماذا؟ زيادة طول الخلايا. يعني على مستوى منطقة الاستطالة سوف يتزايد طول الخلايا. وهنا واش راك تلاحظ وكاتب لي هو اصلا وجود قولونسوة يعني هو عباره عن نسيج يحمي النسيج الميرستيمي، دورها يكون في حمايه المنطقه الميرستيميه. اذا هنا لو كان ندير استنتاج لكلا المنحنيين واش نقول؟ ومنه نستنتج ان وما نقولش الجذر باسكو الجذر طويل وعريض، نقول ان نهايه الجذر تنتظم في منطقتين. شكون هما هاتان المنطقتين؟ عندي منطقة ميرستيمية، صح. معليش ديروا لها تعريف هذه المنطقة الميرستيمية، بها نسيج ميرستيمي، صح، به خلايا إنشائية. وش معناتها خلايا إنشائية؟ ديروا ما بين قوسين لها القدرة
على الانقسام. صح. ثم فوق منطقة الميرستيمية نجد أو اثنين منطقة الاستطالة. منطقة الاستطالة. منطقة الاستطالة. ماذا يحدث على هذه مستوى المنطقة؟ تتطاول فيها الخلايا فيزداد أبعادها. يعني من خلال هذا نكون قد تطرقنا بأن آلية النمو على مستوى قمة نامية متمثلة في نهاية الجذر تكون في حدوث آليتين. على مستوى المنطقة الميرستيمية يحدث تكاثر للخلايا، وعلى مستوى منطقة الاستطالة يزداد طول الخلايا. نلتقي في فيديو قادم إن شاء الله. مع السلامة.